بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أيمن عبد الحميد من قناة أيمن فلوج. النهاردة هنتكلم مع بعض عن حاجة جميلة. زي ما بنقول كده هندخل في الجد شويتين. في الفلوج البسيط دوت أنا هكلمكم عن إيه؟ هكلمكم عن زي ما انتوا قريتوا في العنوان البيست 5 أو الماست 5 أو بالعربي الخمس بلاد الأساسية اللي أنت لازم تزورهم لما تيجي إيطاليا. بناء عن ايه اخترت الخمس بلاد دولت؟ الخمس بلاد دولت يعتبروا اكبر بلاد في ايطاليا، دي اول حاجه. وتاني حاجه منهم هيبقى اساس الفندق بتاعك او اساس الاكوموديشن بتاعك، المكان اللي انت هتبيت فيه لما تيجي ايطاليا. لان من الخمس بلاد دولت انت ممكن تزور اكتر من كذا بلد تاني. طبعا هتقدر تحدد ازاي اذا كنت تعرف تزورهم كلهم، تزور الخمسه او تزور ثلاثه او تزور اثنين او تزور اربعه منهم. الكلام دوت بناء عن الفتره اللي انت هتقرر تقعدها في ايطاليا. تمام. لو انت اول مره تيجي ايطاليا، لو احنا هنحط مثلا رينج للناس اللي عايزه تقعد اسبوع، ممكن تقسم 3 ايام هنا، يومين هنا، يومين هنا، يوم هنا، او ممكن تقسم يومين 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 يومين. بس الرينج المتعارف عليه لو انت هتقعد اسبوع اخرك 3 بلاد من دولت. تمام. لو انت هتقعد 10 ايام ممكن تحط 4، لو انت هتقعد الاسبوعين ممكن تحط 5. اوكي. وبرضو الموضوع دوت هيتكرر اذا كان تعرف تحط 3 او 4 او 5 حسب الشخص نفسه اللي هيجي في الزياره. يعني لو الشخص نفسه اللي هيجي شخص شاب سريع بيحب الحركه، مش عايز يدخل في كل حاجه من جوه، مثلا يعمل انترانس بتاعها، يعني يدخل جوه الكولوسيوم او يدخل جوه الفاتيكان موزيوم او يدخل جوه اي معبد يتفرج فيه. تمام. الحاجات ديت هي بتاخد منك وقت طويل، لان انت بتقف طابور طويل جدا بره عشان تدخلها، وفي نفس الوقت بتقعد تقضي فيها ساعه ساعتين 3 جوه. فهي لو انت دخلت انترانس اعرف ان انت هيتاخد منك وقت. معناها ايه؟ معناها ان انت هتقعد في البلد ديت فتره اطول. لكن لو انت عايز تزور البلد من بره بس، يعني تتمشى في السيتي سنتر بتاعها، تشتري سوفونير حلو وتاخد كام صوره حلوه، تتمشى في البلد، تاكل من اكلها كده، اعرف ان الموضوع دوت هيبقى معاك اسرع وانت ممكن تخلص البلد اسرع. طبعا في ناس عايزه الكالتشر بزياده، عايزه تفهم بزياده في تفاصيل الاثار، في الحاجات دي كلها. اوكي، يبقى ادي لنفسك رينج اكبر. يعني ادي لنفسك رينج اكبر، يعني ادي لكل بلد رينج اكبر من الايام. طبعا مع بعض في الفيديوهات، في الفيديو النهارده انا هوريكم الخمس بلاد دولت، وهديكم انا الرينج الطبيعي اللي انت ممكن تحتاجه لما تيجي تقعد في البلد ديت. وفي نفس الوقت هقول لك ايه البلاد اللي انت ممكن تزورها او الزيارات التورز اللي انت ممكن تعملها منها للبلاد اللي حواليه. بعد كده 5 بلاد دولت انا هعمل لهم فيديوهات مخصصه، يعني هعمل لكل بلد منهم فيديو مخصص، هكلمك عن كل حاجه في البلد ديت، هكلمك عن الاثار اللي انت لازم تزورها في البلد ديت، الماست زي ما بيقولوا. وفي نفس الوقت هكلمك مثلا عن الاكل بتاعها المشهور، وفي نفس الوقت هديك البادجت بتاع كل التفاصيل بتاعتها الداخليه، اذا كانت الحركه، المواصلات، الاكل، الشرب، كل حاجه. تمام. يعني هعمل لها فيديو مخصص من الالف للياء، هحكي لك فيها كل حاجه. بس الفيديو دوت هيبقى فيديو عام، هتكلم فيه عن الخمس بلاد الاساسيين في ايطاليا اللي انت لازم تزورهم لما تيجي ايطاليا. تابعوني. بص يا سيدي، احنا لو هناخد البلاد ديت من الجنوب للشمال هيبقوا زي ما انتم شايفين: نابولي، روما، فلورنس، فينيس، ميلانو. هم دولت يا سيدي الخمس بلاد اللي انا حطيتهم كتوب 5. هم دول الخمس بلاد الاساسيين انت لازم لما تيجي ايطاليا تزورها. طبعا زي ما انتم شايفين كده المسافات ما بين كل بلد والتانية حوالي 250 كيلو، يعني معدل من 2 ل3 بالقطر. طبعا الكلام دوت انا بقول لك بس اللي هم مرتبطين ببعض، لان انت ممكن تستخدم الهاي سبيد ترين اللي هو القطوره السريعه عشان تبدا تتنقل ما بين بلد والتانيه فيهم. طبعا انت لو وصلت روما هتبدا باول بلد للزياره كنابولي، وبعد كده هتاخد من نابولي لغايه فلورنس، ففي الحاله ديت هتاخد 4 ساعات. طبعا لو فكرت تاخدها باي مواصله غير القطر هتبقى الطريق بتاعها اطول بكتير. اوكي تمام. هم دول الخمس بلاد اللي انا رشحتهم اللي انت لازم اساسي لو جيت ايطاليا لازم تزورهم، او على الاقل زيارتك لايطاليا لازم تبقى
على الاقل تعدي على 3 بلاد من دول، لان هو ده الرينج المينيمم بتاعهم. طبعا الكلام دوت انا بتكلم عن الاشخاص اللي بيجوا لاول مره ايطاليا، لكن طبعا اللي متعود اللي جاي بيجي ايطاليا اكتر من مره او بيجي كل كام سنه مره، يعني هو عارف هو محتاج ايه وعايز يجي يزور ايه. طبعا البلاد ديت هي اللي بتغطي لك الرينج بتاع اللي انت تشوف كل التفاصيل الجميله في ايطاليا، كل الاختلافات ما بين البلاد ديت، لان نابلس الناس اللي ساكنين فيها غير الناس بتاعت روما، غير الكالتشر اللي موجود في فلورنس، غير طريقه التفكير والعيشه في فينيس. اوكي، فكل حاجه فيهم مختلفه. فهي دي البلاد اللي هتوريك ايطاليا بتفاصيلها باختلافاتها. تمام. طبعا في بلاد تانية كتير، دي هنتكلم عليها في فيديوهات تانية وهنعمل لها فيديوهات مخصصه، اللي هي البلاد الجليمور في ايطاليا، او البلاد اللي كل الناس عايزه تجيها عشان بتشوفها في الصور اذا كان هانيمون او حاجه من دي هنعمل لها فيديوهات مخصصه زي ما قلنا في اول الفيديو. ودلوقتي يا سيدي زي ما انتم شايفين في الخريطه هنبدا مع اول بلد من الخمس بلاد، هي نابولي، نابلس زي ما بيقولوا. اول ما تيجي عندنا كده في الخريطه، او اول ما تيجي عندنا في الصوره اللي انا بعرضها دلوقتي، المصريين هيفتكروا على طول اللي هي اسكندريه، لانها شبيهه جدا باسكندريه زي مصر في مصر. هي فعلا بلد جميله جدا، وخصوصا اللي هيخليها جميله جدا هو الناس اللي قاعده فيها. الناس اللي قاعده فيها سبيشال شويه، وهم دول اللي هيسيبوا اثر في رحلتك. فانا اتمنى ان انت فعلا لو رحت ايطاليا، بلد من البلاد اللي انت هتزورها هي نابلس. هعمل لكم فيديو مخصص عن نابولي وهحكي لكم كل التفاصيل بتاعتها وكل الاثار اللي انتوا لازم تزوروها جواها. اوكي، دلوقتي هقول لكم ايه البلاد اللي انت لو جيت نابولي ممكن تعمل تورز منها. يعني يبقى البيز بتاعك في نابولي، يعني الفندق بتاعك في نابولي، الاكوموديشن بتاعك في نابولي، ومن نابولي هتاخد الزيارات ليه. اول حاجه هتبقى بومباي. بومباي بيسموهم بومباي، وفي منطقه ثانيه اسمها ايركولانو. دلوقتي انا بوريك على المابا، بوريك على الخريطه بومباي. بومباي ديت انا كنت اتكلمت عليها في فيديو قبل كده. بومباي ديت بلد موجوده تحت تحت بركان الفيزوفيو. اوكي، بلد قديمه، بلد دي اتحرقت ايام زمان، لان البركان لما طلع قام جاي حرقها كلها. البلد ديت لسه اثارها موجوده لغايه دلوقتي، ولما نتكلم عن نابولي انا هتكلم عن التفاصيل بتاعتها كلها. اوكي، بس هي اول زياره انت ممكن تعملها من نابولي هي بومباي. ممكن تحط معاها بلد ثانيه اسمها ايركولانو، دي كمان هنتكلم عليها بعدين. الزياره الثانيه اللي انت ممكن تعملها من نابولي، الزياره اللي كل الناس بتروح نابولي مخصوص عشان تعملها، اسمها امالفي كوست، او شاطئ امالفي. تمام. شاطئ امالفي دوت مش بلد واحده، هي عباره عن كذا بلد، حوالي 5 بلاد. ال5 بلاد دول مربوطين ببعض. بتمشي بالعربيه، بتمشي بعربيه او بالميني فان بتاعك على الطريق الساحلي دوت. وعلى الطريق الساحلي دوت موجوده البلاد ديت، انت بتنزل في كل بلد منها تتمشى فيها شويه. اوكي، وبعد كده تاخد العربيه بتاعتك وبروسيد للبلد اللي بعدين، تمشي للبلد اللي بعدين لغايه ما تخلصهم ال5 كلهم. طبعا انت لما هتزور امالفي وبوزيتانو بيتاخد معاهم دايما بلد اسمها سورنتو. ما تعتبرش من امالفي كوست، بس هي تعتبر مدخل امالفي كوست، يعني انت منها بتدخل بقى امالفي كوست. سورنتو دي بلد جميله جدا برضو، هي دي الصورات بتاعتها زي ما انتم شايفين. دلوقتي الحاجه الاكسكرشن الثالث او التور الثالث اللي انت ممكن تعمله من نابولي هو كابري. اوكي، كابري فول داي. انت ممكن تزورها عادي خالص وتقعد فيها يوم كامل، عن طريق اللي انت يبقى الفندق بتاعك في نابولي، او الفندق بتاعك في سورنتو، او الفندق بتاعك في بوزيتانو، وتروح دايركت تقضي فيها اليوم وترجع تاني. اوكي، هنلم الموضوع من جديد. نابولي ممكن تعمل منها 3 تورز. تعمل منها الامالفي كوست، اوكي، تعمل منها بومباي ايركولانو، او بومباي وفيزوفيو، ان انت تزور كمان بركان الفيزوفيو مع بومباي. والحاجه الثالثه كابري. اوكي، يبقى 3 حاجات. بدل احنا اتكلمنا على 3 تورز ونابولي، يبقى بقى 4 حاجات. 4 حاجات لازم ينشافوا لما انت تروح لنابولي. نابولي نفسها، نابولي سيتي سنتر، والبلد نابولي، وال3 حاجات اللي احنا قلناها قبل كده. يبقى انت هتدي لنفسك رينج في الموضوع دوت، اقل حاجه خالص 3 ليالي. يعني انت لو عايز تشوف الحاجات دي كلها لازم لما تيجي نابولي تقعد 3 ليالي 4 ايام. 3 ليالي 4 ايام. 3 ليالي هتبيتهم في الفندق، وهتصحى الصبح الرابع تفطر وتمشي. تمام. لو انت بقى عندك عايز تقعد فتره اقل في نابولي عشان الرحله بتاعتك مش هينفع تحط فيها 3 ليالي في بلد واحده، اوكي، شوف بقى انت هتشيل ايه من التورز ديت مش عايز تعمله وقلل بناء عليه. يعني هتشيل امالفي كوست، اوكي، يبقى هتقلل يوم. هتشيل بومباي ايركولانو، اوكي، يبقى هتقلل يوم. يبقى انت كده ممكن تقعد ليلتين. تمام. بس حط الرينج دايما في اي بلد هتقعد فيها ليلتين. يعني الليله اللي انت هتوصل فيها، اوكي، هتبيت، هتصحى تقضي اليوم اللي بعده كله
وتبيت واليوم اللي بعده تمشي. ما تعملش رينج اقل من كده لانه هيبقى سريع جدا وانت هتحس انت ما استمتعتش بحاجه. هيبقى اسمك رحت زرت البلد ديت واسمك اتصورت فيها صوره بس مش هتفتكر منها حاجه. فاقل حاجه لازم تقعد فيها ليله كامله، يوم كامل من الصبح لغايه الليل، تبيت وتمشي. اوكي، دي النصيحه اللي انا ممكن اديها لك. تمام. دلوقتي هنتكلم عن البلد اللي بعديها. البلد اللي بعديها هي البلد اللي 80% من العرب لما بيوصلوا ايطاليا بيوصلوا عليها، لان دايما الطيران اكبر كميه طيران بتوصل عليها هي طبعا روما، عاصمه ايطاليا. تمام. بالنسبه لروما، الكلام اللي انا هكلمك فيها في الفيديو دوت هيبقى كلام مبسط جدا. انا اخترتها من ضمن الخمسه لان هي طبعا بلد اساسيه محدش عايز يجي ايطاليا ومش عايز يزورها الا اذا كان زارها طبعا. بص يا سيدي، روما بقى هي عاصمة إيطاليا، هي مدينة من أكبر المدن اللي موجودة في إيطاليا حتى في التعداد السكاني، في المساحة وفي التعداد السكاني. عندها أكتر من 3000 سنة، وطبعا هي المنشأ بتاع الإمبراطورية الرومانية القديمة. وفي روما نفسها برضو في موجود مدينة الفاتيكان، وطبعا هنتكلم بتفاصيل أكتر في الفيديو المخصص عن روما، عن كل الزيارات اللي أنت ممكن تعملها دايركت في البلد دي. دلوقتي هنتكلم عن حاجه ثانيه، هنتكلم عن روما ايه التورز اللي انت ممكن تعملها منها. تمام. انا روما التورز اللي انت هتعملها منها، انا بالنسبه لروما مش هديك تورز لان روما لوحدها في حد ذاتها متحف مفتوح. فانت محتاج على الاقل خالص، محتاج اقل حاجه ليلتين، من ليلتين ل3 تقعدهم فيها. تمام. من ليلتين ل3 تقعدهم فيها. اللي هيحدد الموضوع دوت اذا كان ليلتين او 3 اذا كنت زي ما عملنا، اذا كنت انت عايز تدخل انترانس او مش عايز تدخل انترانس، يعني عايز تدخل في الاماكن الاثريه من جوه تزورها من جوه او مش عايز تدخل. مثلا ادخل الكولوسيوم من جوه، يعني انا عايز ازور الكولوسيوم من جوه، اوكي، يبقى انا اعرف ان انا 4 ساعات خلاص طايرين. عايز ادخل الفاتيكان موزيوم من جوه، يبقى انا عايز اعرف اللي عندي نص يوم طاير. اوكي. فطبعا الانترانس هي اللي بتاخد منك الوقت. فانت لو في حاجه انت فوكالايز اللي انت عايز تدخلها من جوه، انت حابب اللي انت تدخلها من جوه، اوكي، يبقى انت حطها في الرينج بتاعك. روما لو انت هتيجي تزورها محتاجه اقل حاجه يوم تزور فيه الميادين. اوكي. ويوم بتتفرج فيه على روما رومانا اللي هي كل الاثار الرومانيه اللي موجوده في روما. يبقى انت كده محتاج يومين اهم. واليوم الثالث لو انت عايز الفاتيكان سيتي، يعني انت لو عايز تدخل متحف الفاتيكان. انا مش بتكلم على الفاتيكان ككنيسه طبعا لان في مسلمين وعرب بيجوا ايطاليا كتير ومش عايزين يدخلوا الكنيسه. انا ما بتكلمش على الكنيسه على الجانب الديني، انا بتكلم على الجانب الثقافي. في الجانب الثقافي يعني انت ممكن تدخل عادي خالص المتحف بتاع الفاتيكان عشان في كميه صور ورسومات جميله جدا، اي حد بيدخل جوه بيستمتع ويتفرج يتفرج عليها زي ما انتم شايفين في الصور كده. اوكي. وكده كده لما هنتكلم عن روما هنتكلم على التفاصيل بتاعتها كلها وهقول لكم انتوا محتاجين ايه فيها بالظبط وايه الزيارات اللي انتوا هتعملوها فيها بالظبط. بس الرينج اللي انت ممكن تديه لنفسك في روما 3 ليالي، ما تحطش لنفسك رينج اقل من كده. عايز تحط رينج اقل من كده اوكي، يعني انت هتشيل الفاتيكان مش هتدخله من جوه خالص، او مثلا الكولوسيوم مش هتدخله من جوه او الفور الرومانو مش هتدخله من جوه، اوكي، يبقى ادي لنفسك اقل حاجه في روما ليلتين، ما تديش لنفسك اقل من ليلتين لان روما كبيره عشان تتمتع بيها مش هتعديها في اقل من ليلتين. اوكي. ندخل دلوقتي على البلد اللي بعديها. البلد اللي بعديها يا سيدي هي فلورنس او فلورنسا زي ما بيقولوا. البلد دي يا سيدي قعدت عاصمة لإيطاليا زيها زي روما، بس قعدت لفترة وجيزة جدا أيام فترة توحيد إيطاليا. الحاجة التانية اللي مهمة عن فلورنس إن هي مدينة مهمة جدا، كانت من العلامات في العصور الوسطى للحضارة الرومانية، كانت علامة للثقافة، في أوروبا بحالها. وفعلا الموضوع ده انت ممكن تشوفه في السيتي سنتر بتاعها لأنه هو متسجل في منظمة اليونسكو من أفضل الأماكن مواقع التراث العالمي. وطبعا لما هنعمل الفيديو بتاع فلورنس هنتكلم عن كل التفاصيل بتاعته أكتر وأكتر. دلوقتي بقى هنبدأ نعمل ايه؟ دلوقتي هبدأ اقول لكم ايه الاكسكيرشن او التورز اللي انتم ممكن تعملوها من فلورنس. من فلورنس يا سيدي انت اول بلد ممكن تزورها هي بيزا. بيزا بلد صغيرة جدا، السيتي سنتر بتاعها صغير جدا. بيزا اللي ما يعرفهاش هي البلد اللي موجود فيها البرج المائل. والاكسكيرشن التاني او التور التاني اللي انت ممكن تعملها من فلورنس وكل الناس بتحب تعملها هي توسكاني او الكيانتي.
هي المنطقة الخضراء اللي موجودة حوالين فلورنس. هي عبارة عن بلاد، كذا بلد صغيرة، هم عبارة عن هضاب زي ما انتم شايفين كده في الصور. الهضاب ديت بتتمشوا فيها بالعربية ما بين بلد وبلد، او تتمشوا فيها شوية او تاخدوا فيها صور، وبعد كده بتاخدوا بعضكم وترجعوا لفلورنس تاني. بالنسبة للرحلة بتاعت كيانتي ديت دايما بتتعمل في يوم كامل. دول الرحلتين اللي انت ممكن تعملهم من فلورنس، غير اليوم اللي انت دايركت بتقعده في فلورنس عشان بتزورها فيه. يعني فلورنس لو انت هتروح الثلاث اماكن دولت، انا برجح لك 3 ايام 3 ليالي في فلورنس. لو انت مثلا مش هتعمل رحله الكيانتي، هتعمل رحله بيزا بس، فانا ممكن اقول لك اللي يكفيك ليلتين بس. طبعا في حاجات كتير جدا انت ممكن تعملها من فلورنس، زيارات تانية انت ممكن تعملها من فلورنس، زي مثلا الشينكو تيرا او الخمس اراضي زي ما بيقولوا. ديت رحله، بس رحله طويله شويه، ممكن تتعمل في يوم واحد كسكادول تور، يعني ريجولار تورز مع جروب يعني، او ممكن تتعمل كمان في برايفت. طبعا الكلام دوت احنا هنحكيه بتفاصيل اكتر لما نعمل الفيديو بتاع فلورنس. انا هحكي لكم بالظبط التفاصيل بتاعت كل التورز اللي انت ممكن تعملها منها. اوكي، دلوقتي بقى هندخل على النقطة اللي بعديها. يلا بينا بقى على البلد اللي بعديها. البلد اللي بعديها يا سيدي بلد من اجمل البلاد اللي موجوده في العالم، وهي ايه؟ وهي فينيسيا، فينيس، مدينه البندقيه، المدينه العائمه. في كلام عليها كتير جدا. طبعا ده ما كانش ينفع نعمل التوب 5 من غير ما نحطها من ضمن الخمسه، اذا ما كانتش الاولى فيهم. تعالوا مع بعض اوريكم. فينيس. فينيس بمنتهى البساطة هي مدينة عايشة على شوارع عبارة عن مية، وبسبب كده فعلا كان بيحصل لها مشاكل كتير جدا لغاية فترة قريبة. يمكن نجحوا من قيمة كام شهر أخيرا اللي هم يعدلوا ويعملوا جسر خارجي، جسر كهرباء خارجي. الجسر دوت بيتقفل ويتفتح عشان يمنع المد والجزر اللي بيحصل من البحر على فينيس. فلحد وقت قريب جدا انت كنت ممكن تروح فينيس وتبقى لابس هناك البوت وتمشي في الشوارع هناك بالبوت، حتى في الريسبشن بتاع الفنادق، لان الميه كانت بتدخل لغايه الفندق من جوه، لغايه الريسبشن بتاع الفندق من جوه. لكن الموضوع دوت اتحل في الفتره الاخيره، يمكن عشان هم اتاذوا في اخر 6 شهور كتير، فالحكومه سرعت شويه في النقطه ديت، فما الموضوع عندهم اسهل دلوقتي بكتير. المهم تعال ندخل في الجد. دلوقتي فينيس، انا مش هحكي لك، وزي ما قلت في اول الفيديو حصل مع البلاد التانية كلها. انا مش هكلمك في الفيديو دوت عن الاكسكيرشن او التورز او الاثار اللي انت لازم تزورها في فينيس. انا الفيديو ده كله عملته بس عشان اقول لك التوب 5، الخمس بلاد اللي انت لازم تختار منهم لما تيجي ايطاليا. التفاصيل بتاعت كل بلد زي ما قلت قبل كده هعمل لها، كل بلد منهم هعمل لها فيديو مخصص اقول لك عن التورز اللي هتعملها جوه البلد نفسها والتورز اللي هتعملها حوالين البلد. اوكي؟ المهم حوالين فينيس مفيش اكسكيرشن وتورز كتير، يعني هي في فينيس نفسها زي ما في روما كده في تورز كتير داخل روما، في فينيس برضو تورز كتير داخل فينيس نفسها. فعشان كده انا ما برجحلكش تروح تورز خارجيه كتير، لان هي فينيس اوريدي مع مثلا الجزر اللي حواليها كلها هي في حد ذاتها فيها نفسها تورز كتير. التور الخارجي الوحيد اللي انت ممكن تعمله من فينيس، بس هو مش قريب منها، انت ممكن تعمله في الطريق او ممكن حتى تعمله منها بس هياخد منك يوم كامل وانا ما برجحوش، هو فيرونا. فيرونا يا سيدي هي مدينة روميو وجولييت، وفي نفس الوقت فيها كولوسيوم صغير. هي في حاجة زي الكولوسيوم بتاع روما كده كبير، كان في واحد زيه صغير موجود في فيرونا، ويمكن بتاع فيرونا ده حالته احسن 1000 مره من بتاع روما، وهو لغايه وقتنا هذا شغال لانه بيتعمل فيه حفلات، بيتعمل فيه مؤتمرات، بيتعمل فيه حاجات كتير. المهم دي برضو بلد جميله جدا وبلد من الناس اللي بتحبها، بلد روميو وجولييت. بيروحوا المدينه بتاعت روميو وجولييت، بيروحوا البيت بتاع روميو وجولييت ويشوفوا البلكونه بتاعتها كمان. فده اكسكيرشن تاني انت ممكن تعمله دايركت من فينيس. مسافته هتبقى طويله شويه لان هي حوالي 1.5 ساعة من فينيس اذا ما كانش 2 ساعتين. انا بتكلم على الرينج دوت، احنا بنتكلم على رينج الصيف، هتاخد عربيه يعني هي عايزه لها 1.5 ساعة، مش اقل من 1.5 ساعة.
في ناس كتير بتعمل ايه، في ناس كتير اوقات ما بتاخدش القطر ما بين فينيس وميلان وبتاخد عربيه، تاخد عربيه بدرايفر الموضوع عشان يروح فيرونا. اذا ما كانش مثلا هتبقى رحله ريجولار من فينيس، والرحلات الريجولار من فينيس قليله جدا، ف 80% هتبقى رحله برايفت. رحله برايفت يعني هتبقى رحله خاصه بيك انت لوحدك، هتحجز لها يا اما هتحجز السياره بالدرايفر بتاعها، يا اما انت هتأجر عربيه دايركت من فينيس وهتروح بيها لغايه ميلان وتقف في فيرونا، او من فينيس لغايه فيرونا وترجع تاني. يا اما الحل التاني لو انت مش هتعملها اللي انت هترجع فينيس تاني، اللي انت هتعملها في طريقك ما بين فينيس وميلان. اوكي، دلوقتي بقى يا سيدي هنتكلم عن البلد اللي بعديها. البلد اللي بعديها هي بلد الموضة في ايطاليا. هي ممكن نقول العاصمة بتاعت ايطاليا، تمام؟ لان كل الناس معتبرة في العالم ان روما هي العاصمة بتاعت ايطاليا، وده صحيح. لكن العاصمة الاقتصادية بتاعت ايطاليا هي ميلانو. ميلانو هي اللي فيها كل نقاط القوة بتاعت اتخاذ القرارات في ايطاليا، لان هي فيها الاقتصاد، وعشان كده في حاجات كتير جدا لما بتفتح هناك، تمام؟ اذا ما كانش بس في جانب الموضه، حتى في جوانب اقتصاديه كتير. المهم، وانا بتكلم عن حلقه ميلان المخصصه او حلقه ميلانو المخصصه هنتكلم فيها باستفاضه زياده. نفس الموضوع بالنسبه لميلان. ميلان مش بلد كبيره جدا، يعني فيها اكسكيرشن كتير، فيها تور كتير داخلي، بس هي بلد برضو على الاقل خالص محتاجه ليلتين تقعدهم فيها. ليله مليون المية عشان انت لو عايز تعمل شوبينج، لان هي طبعا بلد من اشهر البلاد في العالم في اعمال الشوبينج، تسوق، شراء الهدوم، شراء اكسسوارات، شراء حاجات كتير جدا. وفي نفس الوقت اليوم التاني انت هتعمله لزياره البلد نفسها، انت تاخد لفه في البلد نفسها وتاخد صور، تاكل ايس كريم وتعمل كده. فانت اعمل لها رينج على الاقل ليلتين. لو انت ستريكت قوي في الوقت بتاعك، لازم تقعد بكتير قوي ليله، وممكن تستخدم الليله الثانيه في حاجه ثانيه. انا بديك سجست قوي جدا، وهو تعمل اكسكيرشن ل لاجو دي كومو ليك، بحيره كومو. ففي ناس كتير جدا بتيجي لايطاليا مخصوص عشان تيجي للبحيره ديت، وفي 2 بحيره تانيين زيها في ايطاليا، دول هعمل لهم فيديو مخصص لان هم في كلام فيهم كتير جدا يتقال، لان هم فعلا يستحقوا الزياره. المهم، من ميلانو انت ممكن تروح ليك كومو، هي حوالي ساعه الا ربع بالعربيه. في منها الاكسكيرشن الريجولار او السكادول، يعني بتطلع مع جروب، وفي نفس الوقت في ناس كتير بتطلع منها برايفت، يا اما بتاخد عربيه سيلف درايف من ميلانو لهناك وتقضي اليوم كله هناك بالمركب وترجع. طبعا التفاصيل، نقطه المركب ونقطه تروح ازاي، هشرح ده كله في الفيديو المخصص. انا هنا بديك سبوت بس عشان اعرفك ميلانو ممكن تروح منها ايه. اوكي، هتروح ليك كومو، هتقضي فيها اليوم وترجع تاني، يعني انت هتعمل الرينج بتاع ليك كومو يوم، وهتعمل لميلان من يوم لاثنين، يعني انت عايز في ميلان 3 ايام. اوكي، دلوقتي انا اعتبر قلت لكم ايه التوب 5 البلاد، التوب 5 من جديد هنعيدهم لكم من جديد. لو انا خدتهم من الجنوب للشمال هنقول نابولي، روما، فلورنس، فيرنسا، فينيس، البندقية، اسمها دايما بتلخبط فيه بالعربي. البلد الخامسة ميلانو. اوكي، هم دول التوب 5 اللي انا اخترتهم، اللي انت لما تيجي تنظم رحلتك اذا كان لوحدك او اذا كان مع شركة سياحة تقرر اللي يبقى فيهم على الاقل 3 منهم في برنامج سيارتك لايطاليا. اوكي، التوب 5 اللي انا قلتهم لك دولت لازم برضو تحط في الحسبان اللي هم معمولين للاشخاص اللي هم اول مره يجوا ايطاليا ومش عارفين ياخدوا القرار اللي هم يزوروا انه بلد ويسيبوا انه بلد. اوكي، لكن الناس اوريدي اللي عندها فكره وعارفه هي عايزه تيجي ايه، بلد ايه بالظبط، دي حاجه ثانيه. اوكي، يعني في ناس معينه ممكن تقول لي انا عايز اجي بوزيتانو، انا عايز اجي تشينكو تيري، انا عايز اجي ميلان، انا عايز اروح الليكس باس، انا عايز اروح سردينيا وسيشيليا، دول حاجه ثانيه خالص. اوكي، فانت انت عارف انت عايز ايه، الفيديو ده مش هيفيدك. لكن لو انت بتدور لسه انت عايز تيجي ايطاليا وتزور انه بلد، هو ده الفيديو اللي هيفيدك. اوكي، هشوفكم مع بعض في الفيديوهات الثانيه،
وهنتكلم عن كل البلاد ديت بتفاصيلها، وهنتكلم عن بلاد تانية كتير، وهنتكلم عن حاجات كتير جدا هتعجبكم. اهم حاجه عشان تساندوني ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه وتعملوا لايك على صفحتي على الفيسبوك هيمانو فلوج. وفي نفس الوقت لو هتعرفوا تبعتوا الانفيتيشن للناس اللي عندكم في القائمه اللي هم يسجلوا في القناه. اوكي كده على الاقل هتساعدوني ان عدد القناه يكبر ونسبه المشاهدين تكتر. ودلوقتي اسلم عليكم بالطريقه الايطالي. تشاو.